إن بلدنا المغرب شهد، ولا بد للشهد من نحل يمنعه، ونحن حماة هذا الوطن. بلادي يا زين البلدان، بلادي وبعد أنتقل في حديثي إلى مذيع كويتي بين قوسين، مع احترامي للشعب الكويتي الشقيق، سخر من المغرب والمغاربة. مطلعين حق واحد مغني مغربي ما خلصنا من سحر المغرب، اسمه سعد، صلحوا لي يا جماعة والله ما اسمه سعد المجرد. فعلا سحر المغرب، سحر البيان، وإن لمن البيان لسحرا. وعن سعد المجرد فهو سحر البيان وسحر العزف زكاه. أما عن السحر فلن أقول في بلدك، وإنما سأترفع عن القول وأذكر لك نماذج أسواق وأين توجد وزبائنها، لتفهم لغة الإشارة عن أم فادي وأم هالة وأفكار وأم عشتار. المجرد ها؟ فعلا صدقت، إنه مجرد، ولكنك مزيد، والمزيد به أحرف علة، ومن به علة يجب أن لا يتكلم عن أسياده. أنا أسميه سعد المجرد. إذا كان انتقادك لسعد المجرد، فالمجرد حروفه أصلية لا يمكن الاستغناء عن حرف منها. وأما أنت يا مزيد فيك زيادة بنائية وإلصاقية يمكن أن تكتشفها أولا في نفسك، وأنت تنتقل من الانتقاد إلى التشهير بالمغرب والمغاربة، وتتهم المغاربة بشيء خجلنا أن نوجه مدافعنا الكلامية إلى بلدكم، لأننا نحترمه، ونحن نعرف أسواق السحر عندكم لقراءة الفنجان وضرب الودع والخط بالرمل والتمائم والهامة. فنحن على اطلاع تام بالتاريخ، لكن ترفعنا عن أن نوجه الكلام إليكم. يقولوا كان حلاق قبل ما يبيع برتقال قبل. وما العيب إن كان حلاقا؟ أسيادك حتى في الإعلام يجب أن يعلموك مهنة الصحافة، لأنك انحرفت عن المسار الصحيح في انتقادك، وهذه دعوة أوجهها لك لكي أعيد لك التكوين من النقطة الصفر، أولا في أخلاقيات المهنة وفي أدبيات التواصل والنقد والانتقاد. يعني لو داش دكتور ما حد درى عنه. دكتور عفوا، حتى إن احتجت لدروس ودعم وتثبيت للغة العربية ستشم فيها رائحة البعير لقنتك إياها حتى يستقيم لسانك وقولك، بدلا من اتهام المغاربة بأن ليس لهم دراية بالتكلم أو نطق لغة الضاد، وأنت تتكلم بطريقة الأنثى في خدرها، وأنت إعلامي بين قوسين أو أدنى. منو داش ولد البقالة وعلى البقالة سعد المجرد. انظروا كيف يتكلم وتأملوا في هذا القول. إنه لا يملك ملكات النقد، وليس على دراية حتى بالتيارة النقدية، وانتقل إلى الانتقاد من أجل تشهير. ما أغباك فعلا. ظننتك إعلاميا ستكون كالنجم يدنو إلى صفحات الماء وهو رفيع، لكن وجدتك في الأخير دخانا يظهر عبر الأثير وهو وضيع. احذر مرة أخرى من المس بسمعة المغرب والمغاربة، وإلا سيكون قولي لك لاذعا، وإن عدتم عدنا. بلادنا يا دار السلوان، يا شربة من نبع الصافا.